والله يا خويا غير جات عليا vraiment c'est difficile. كنت بزاف مقلقة mais ما حبيتش نقلق وليدي، mais c'est pas facile، كانت واعرة بزاف. ما وليدي كان مسكين مقلق بصح ما حبيتش نبين له، mais مسكين تعب بزاف، هو تعب وحنا تعبنا وعمتو تعبت ثانيك والله. وان شاء الله ربي ينجح كاع ولادنا ان شاء الله، كي صحاب ال BEM كي صحاب الباك، ونفرحوا كامل. الشغل ما حبش يهضر، الشغل يقول لي خطا يجي فرحان خطا يجي، ما حبش يهضر. شتي الولد c'est pas comme une fille. انا وليدي يقرا mais راني خايفة، ال bac c'est bac، c'est pas la même chose. ان شاء الله هو حب bon، هو حب يجيب معدل مليح باش يدخل واش يحب، خاطر قال لي كان ما نجيبوش مليح ما نطلعش. وان شاء الله ربي رانا ندعوا له ليل ونهار، وان شاء الله ربي يجيبوا ولادنا كاع يجيبوا la note اللي يحبها. حابة نقول ان شاء الله ربي يسجي كاع ولادنا ويفرحهم ويفرح كاع les parents وينحي علينا الهم ونفرحوا كامل.